Bon يدوا ياكلوا عدس تاعنا. والعدس تاعنا والحمص تاعنا خلاص، وهذا الحمص تاعنا. يا ودي هما يحوسوا على بلادنا، ما يحوسوا على الصح، وما نجيبوش تاع الخارج. هذا هو c'est ça.